والله العليم الحية. خنزير. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السؤال هو ما هو الحيوان الذي خلقه الله تعالى من الشياطين؟ من الشياطين؟ والله ما يعني رايح عن بالي، رايح عن بالي. طيب شكرا لك. ماشي حبيبي. من الشياطين، والله العليم الحية، لأنه نزلت هي وسيدنا آدم، تمام، من الجنة. لا، في حيوان حتى سبحان الله بمواصفاته بقدراته غير قدرات باقي الحيوانات وغير قدرات حتى البشر، يعني تفوق البشر والحيوانات جميعا. ما ما أتذكر. لا. شكرا لك. من الشياطين. خنزير، خنزير. لا. ما بعرف. ما بعرف والله. طيب شكرا لك. الحيوان الذي خلقه الله تعالى من الشياطين. لم بس قرب شوي. ما عرفته، ما عرفته، ما بعرف. ما هو؟ ما بعرف، ما عرفته. طيب شكرا لك. في الطاووس وفي الحية. غلط. مين لك خلق الله تعالى من الحية والطاووس غير شيء. الحية والطاووس والحرباية ممنوعين من دخول الجنة، هيك بعرف. الحية والطاووس والأفعى. لا. بس حيوان الله خلقه من على شو مستند بمعلوماتك؟ عادي كلياتنا بنخربط. ايه. ايه على شو يعني؟ طيب هلا معلوماتك مغلوطة 100%. تمام؟ طيب شو حافظ من القرآن الكريم سورة صغيرة مع تجويد؟ المعوذات. طيب اعطيني اياها مع تجويد حلو، يلا شكلك انت مطلع على الامور الدينية منيح. اي سورة بدها؟ اعطيني قل اعوذ برب الناس بسورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. مع تجويد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله. صدق الله العظيم. برافو عليك، برافو يا بطل. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا. ما هو الحيوان الذي خلقه الله تعالى من الشياطين؟ الجمل. برافو. شكرا. هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. السؤال هو ما هو الحيوان الذي خلقه الله تعالى من الشياطين؟ الجمال. الجمال. سمعان الجواب قبل؟ لا لا. طب على شو مستند بالحديث هذا؟ على شو مستند؟ شو على شو مستند؟ يعني مستند على آية، على حديث؟ كنت شو اسمه اخذها بالخامس، الخامس، الصف الخامس ابتدائي. ايه ايه. بدي اتذكر صف تاسع، بدي اتذكرها. لا. طيب okay شكرا لك.